مرحبا بكم. ديربي كازابلانكا، ديربي الدار البيضاء بين الرجاء والوداد اللي تلعب اليوم. مباراة القمة، مباراة نارية، مباراة كبيرة ياسر وفات بالتناصف وفات 1-1. ديربي من احسن الدربيات العربية الافريقية وحتى العالمية. كي نقولوا العالمية ماناش نفدلكوا، كي تشوف النسق تشوف الريتم تشوف البونتوات وتشوف الاداء كيف تشوف الجماهير التيفوات الاهازيج تابلوات ابتكار، تشوف كل شيء. جمهور شانع، جمهور يغني، جمهور اهازيج كبيره برشا، جمهور مشعل المدارج، شيخه كبيره ياسر في المدارج. ملا ماتش وملا كوره وملا الرجاء والوداد وملا ملاعبيه. اليوم تمتعنا بالكوره، تفرجنا على الماتش، شيخنا بالماتش. ديربي اوفى بالوعود نتاعو. ميتون للوداد عدى ميتون تكتيكمون مثالي على الاخر، والرجاء في الميتون الثاني دخلت بنسق رهيب. الرجاء المعتادين عليها بالمخالب نتاعها بالقوه نتاعها، دخلت بكل شيء وعدت الماتش نتاعها 1-1. شفنا برشا حاجات في الماتش هذايا، نمشيو نشوفوا اكثر بالديتاي شنو اللي صار. قبل ما نمشيو للتحليل والتفاصيل، اول حاجه اعمل جيم، اعمل ابوني وبارتاجي، خلي الفيديو يوصل اكثر عباد. قبل ما نبداو في التحليل ساعه نحكيو على حسابات نتاع زوز فرق. نعرفوا الرجاء هي اللي تستضيف، معناها الرجاء هي المطالبه باش تصنع اللعب، باش تصنع الجو، باش تماركي البونتو وما تقبلش بونتو. صحيح اليوم قبلت الرجاء 1-1 وفي الماتش ما فيه حتى شيء، ميزان ماتش روتور 50-50، معناها صحيح قبلت بونتو اما زاد ماركات بونتو. الوداد اليوم كانت زاده في نهارها خاصه في الميتون الاول، وقفت وقفه مريقله رغم اللي نعرفوا الوداد نقصتها 5 جوارات، نعرفوا من اهم الجوارات هذوما الكارتي، اما نعرفوا زاد الوداد ما تقف على حتى جوار وجمعيه كبيره ما تقف على حتى واحد. في الميتون الاول قبل ما النسق يرتفع بصراحه شفنا في 12 دقيقه الاولى جس نبض، شفنا زوز فرق متحفظين، يمكن اولويه اكثر للرجاء اللي شدد كوره، شفنا تحفظ، شفنا زاد زوز فرق يلوحوا في شويه كوره، يشوفوا في التكتيك نتاع الفريق المنافس باش يفهم روحه في وسط التيران، وجوارات تفهم روحها تاخذ ثقه في روحها اكثر وتدخل في وسط الماتش. بعد 12 دقيقه لعب نتاع جس النبض فهمنا الماتش اكثر، فهمنا التكتيك نتاع الزوز فرق. الوداد مؤخرا التالي تلعب في الشطر الاولاني نتاع التيران نتاعها، زاد في الثلث الثاني نتاع التيران تستقبل في اللعب، تلعب على الكونتر الصحيح، الكونتر الرابيد اللي ينجم يوجع الرجاء. الرجاء مستحوذ على الكره، تلعب في الباساديس، تلعب في الكره اللوطه، ساعات معناها تحاول تخترق من الجنبات، فما دي دوبلومون على اليمين، دي كومبينيزون، معناها حاولت الرجاء في الميتون الاول انه معناها تمركي للوداد، اما الوداد بصراحه كانت واقفه مريقله، سكرت الثغرات الكل، سكرت المنافذ الكل، وقفه صحيحه تلعب على الكونتر الصحيح، وكل ما تفك كوره تلعب الكوره في الظهر نتاع الرجاء، تحاول تستغل المساحات اللي خلاتهم الرجاء بالطلوع نتاعها. الديفو نتاع الرجاء في الميتون الاول هذا هو الرزن نتاع جوارات نتاع الميليو، ما فماش ابتكار كبير برشا، فما كما قلت رزن، فما شويه ديشي تكنيك، فما ساعتك الباس الكنترول الزايد، فما الدزه نتاع الكره الزايده. شفنا بصراحه قاد شويه صعوبات الرجاء باش تخترق الديفونس المنظم نتاع الوداد. صحيح الرجاء هي اللي من تلك اللعب، اما ما قادش العمق نتاعها، ما لقيناش الجوارك اللي يخلق لها العمق، معناها تلزم تلعب على الجنبات كما قلنا، تلعب معناها العمليات الثنائيه ومن بعد تعمل سونتراج، حتى السونتراج كان كيف يصير ما تلقاش المهاجم اللي القناص اللي يحط الكره في الشبكه. كما قلنا الوداد الملاعبيه نتاعها كانوا واقفين وقفه صحيحه، تلعب على الكونتر صحيح، تضرب في الكره في ظهر الرجاء. دقيقه 33 كره ديجاجمون من الديفونسورات، ايوب الكعبي ياخذ الكره على بدر بنون. اليوم بدر بنون عمل غلطه في البونتو الاول، ما عرفش كيفاش ياخذ الكره ولا يديجاجها. ايوب الكعبي ياخذ الكره عليه، يحط بدنه، يلقى روحه تاتا تات مع الجول، يعطيها للحدادي باس اون روتري، والحدادي البونتو الاول اللي ياخذ به الفارق على الرجاء. جاب صراحه في لقطه سريعه برشا، لقطه معناها ما كانتش منتظره، بما انه الرجاء كما قلنا هي اللي مسيطره، اما تحس انه الوداد نجم توجع في اي لحظه. البونتو هذا بصراحه نجم يكون عنده ثقل كبير ياسر، خاصه في ماتش الروتور معناها للوداد، بما انه تلعب خارج الميدان والرجاء هي اللي تستقبل. دونك الرجاء بصراحه في الميتون ذا شفنا معناها تنويع العمليات، ما شفناش برشا تنويع العمليات، كما قلت الميليو ما خدمش كما يلزم يخدم، ما طلبش الكور في لي زانترفال، شفنا زاد برشا ثقل، شفنا زاد الرجاء في 20 متر الاخرى ما سرعتش الريتم، وهذا كان في صالح الوداد وفات الميتون الاول برشا ثقه، برشا دم بارد، تدور في كوره زاد تفرح في الجمهور نتاعها، وفات الميتون نتاعها على اكمل وجه. في الميتون الثاني بصراحه ما فهمنا شيء، بما انه الرجاء النسق اللي دخلت به نسق جنوني، سرعه كبيره ياسر، اداء رهيب، معناها نشوفوا في العمليات ونشوفوا في 3 دقائق الاولى نتاع الميتون الثاني واش عليها الرجاء صار لها رجه في الفيستير، لونترينور عطاه الدفعه المعنوي نتاعو، دخلوا بنسق رهيب وعجيب،
الدقيقة 48 يتمركى البونتو الاول، بونتو من اروع طراز فابريس نجوما، كرة تطلع الفوق ترجع فابريس نجوما كنترول باليمين وشوطة باليسار قذيفة الجو على اليمين نتاع التقناوي تتشعل بها الجماهير. بونتو عالمي، خلي الجمهور يشعل، المدارج تشعل، التنين ينفخ النار نتاعو، ملا دخله وملا 3 دي وملا جمهور وملا لوحه كيف كيما للوداد بالضبط. الميتون الاول زاد الدخله نتاعها كانت 3 دي. بونتو نول، بونتو عالمي، دخله كما قلت الرجاء خلاتها ترجع في السكور وتمركي البونتو اللي خلاها الجوارات نتاعها يلعبوا باكثر اريحيه. الرجاء بعد البونتو هذا كملت في النسق هذا، كملت في تسريع الريتم، كانت نجم تمركي البونتو الثاني في دقيقه 55 بعد عمليه سونتراج وبالراس لاتاكو ينحالو التقناوتو جات في ديه. دونك شفنا نسق رهيب كبير ياسر، تحسها الرجاء تمست في الكبرياء نتاعها، حبت ترجع في الماتش. في هذا الكل شفنا زاد الوداد معناها قاعدة واقفة مليح، قاعدة مسكرة الثغرات، طلعت البلوك في الميتون الثاني. الوداد حاولت تحاول تقلق معناها عمليه خروج الكره نتاع الرجاء، ولات فما برشا اغريسيفيتي في وسط التيران، برشا التحامات، شفنا زاد فوتات، زاد حلت الماتش الحكايه هذه بصراحه، بما انه الرجاء منا الوداد من غادي. وشفنا ماتش بصراحه في الاوقات هذه صحيح برشا اغريسيفيتي، اما اللعب رجولي، اللعب فيه برشا معناها روح نتاع جورات اللي كل واحد يحب يربح من الجهه نتاعو. مع الاغريسيفيتي هذه زاد شفنا بصراحه محسن متولي العمل، معناها ماتش كبير ياسر على اليمين على اليسار، سورتو على اليمين باللي فانت نتاعو لي سونتراج نتاعو تحرك برشا، اعطاه برشا حلول للرجاء، اما يمكن معناها لي سونتراج نتاعو ما قاش شكون يحطهم في الجول. دونك بصراحه الماتش وفاه 1-1 بالنسبه لي، 1-1 سكور تعادل يرضي زوز اطراف، بما انه ميتون بميتون الوداد الميتون الاول هي فرضت النسق نتاعها وعرفت كيفاش تسكر الثغرات وتلعب على الكونتر، والرجاء في الميتون الثاني بالنسق الرهيب اللي فرضته وماركات بونتو التعادل. بصراحه الديربي معناها تحفون برشا، ديربي اوفى بالوعود نتاعو ويليق بالكره المغربيه اللي هي بصراحه ديما ونعاود نقولها اللي هي كره محترمه برشا. دونك ان شاء الله يكون عجبكم فيديو نتاع اليوم، ما تنساش باش تعمل جيم ابوني وتبارتاجي. نشوفكم فيديو جاي، نقول لكم السلام.